السلام عليكم. عليكم السلام. مشيت لك في الكشك ما لقيتك. ما تعرف براك العصر حقت رمضان دي، قلنا نص النهار ده واحد يجي ياخذ له rest شويه. رسلتني لك سوسن اختي. هاي. قروش نزلت لك في حسابك. قروش نزلت في حسابي؟ هاي سوسن دايما بيتعامل معاه. هاي. كده اشوفك. ما دي قصه غريبه دي. في شنو؟ ما هي مرسله لي اشعار، لكن هنا ما في تفاصيل بتاعت قروش، ما في قروش عادي. كده شوفها، كده شوفها. والله انا قروشي عارفها بالحساب، نفس القروش والله. والله ما بعرف غيته، بس قالت لي مش استلم مني القروش. اقول لك حاجه؟ قولي لا والله. طب اتصرف معاه بالقلم. والله في اشعار لكن ما في قروش، ما في قروش هنا. اتصل لها، اتكلم معاه، اتفاهم معاه. انا بس ما علي الا استلم القروش. Hey نوري، شكل كل القروش وصلت. اختي وصلت. الو، نوري كيفك؟ والله بخير يا عافيه. رمضان كريم. علينا وعليك والله. ان شاء الله اختي استلمت القروش. انا اقول لك حاجه، ما في والله، جاني اشعار للقروش دي لكن ما في، ما نزلت. يا زول دي ام النصب جديده ولا شو؟ انت عايز تحتال علي انا؟ انت انا صايم وبحلف لك والله العظيم ما في قروش. يا اخي انا وثقت فيك يا اخي. الحول القروش ده في حسابي ده، ارجع له شوفي الزول ده مرسل بس اشعار زاي، ده اشعار مزور زاي. انا ما شغلتني في الكلام ده، انا ما بعرف اي شيء، انا بعرف انه عندي قروش المفروض تصلني كويس. تاني حاجه يا زول ما بسمع، ما اقدر اسمع اي شيء. يا اخي حرام عليكم يا اخي، يا اخي القروش دي انا منتظرها يا اخي عشان اشتري حاجات رمضان يا اخي. يا اخي انا معتمده على، انا ما صدقت القروش دي لسه. انت كيف تقول لي الكلام ده؟ ما بعرف ايش، انا بس انا بعرف ان القروش المفروض تصلني يا اخي، انا بعرف انه في اشعار وصلت، في اشعار طالما وصلت معناتها القروش وصلت. لا حول ولا قوه الا بالله. جبنا نحن ولايه يعني، جبنا ولايه. والله العظيم ما في قروش. يا زول كلامي انا واضح، انا قروشي تصلني. عليكم السلام. حول ولا قوه الا بالله. افهمني يا اخي، ما في قروش، انا والله ما بقدر بديك قروش. يا اخي تديني قروش ما تديني، دي بطريقتكم، انا ذات رمضان مسخن فيني ماشي. امشي يا زول. يا اخي الناس ذاته بقت محتالين خلاص يا اخي، يجيبوا لك نفس الاشعار لكن بتاعك ما بينزل اي حاجه. يا اخي بطلوا احتيال، الدنيا رمضان يا.